السلام عليكم متتبعي الاعزاء ديالنا، مرحبا بكم في فيديو جديد. كنتمنى يعجبكم la vidéo ويعجبكم المحتوى، وما تنساوش وما تبخلوش علينا ب les commentaire ات زوينين. واللي اول مرة كيشاهد هذه القناة ما يبخلش علينا باشتراك وتفعيل زر الجرس باش يبقى يوصلكم كل جديد. المرجو دعم المحتوى لنستمر في اعطاء المزيد. قبل ما نبداو في المواصفات ديروا abonner. يلا نبداو الخوت على بركة الله. اذا هاد الشقة اللي ما شاء الله بالنسبة لل métrage ديالها فهو 51 متر، كتواجد بالدار البيضاء اناسي قرب محطة ديال الترامواي النسيم. هاد الشقة كتكون من جوج ديال البيوت، بيت البروك وبيت النعاس، كتكون من صالون وعندنا حمام وعندنا كوزينه. كيف قلنا بالنسبة لل métrage ديالها فهو 51 متر، كتواجد بالدار البيضاء اناسي النسيم، الطابق الثالث الخوت. وبالنسبة للناس اللي باغيين يحطوا عندنا العقار ديالهم مرحبا بهم، غير يتواصلوا معنا. اذا بالنسبة للمعلومات هادو هما المعلومات اللي كنتوفروا عليهم حاليا. اذا اللي بغى يشوف هاد الشقة او بغى يعرف جميع المعلومات يتواصل معنا. وبالنسبة للثمن فهو 33 مليون قابل للتفاوض. كيف تلاحظوا هذه طواليط اعزكم الله، هنايا كاين بيت ديال البروك وملاصق معاه بيت ديال النعاس. اذا كنتمنى يعجبكم la vidéo ويعجبكم هذا المحتوى اللي كنقدمو. بالنسبة للناس اللي كتخلي لنا commentaire ات اللي كتقول لنا راه ما كتكملوش لنا المعلومات كاملين، ما كتعطيوش المعلومات بالكامل، اذا حنا راه كنتوفروا غير على هاد المعلومات، دوك المعلومات اللي كنتوفروا عليهم راه كنقولوهم لكم. اذا اللي مهتم بالشقه وباغي يعرف عليها اكثر راه غيتواصل معنا على النمرة الظاهرة على الشاشة وغيعرف جميع المعلومات. راه ماشي حنا اللي ما كنبغيوش نقولوا جميع المعلومات، حنا كنقولوا داكشي اللي عندنا. ومرحبا بالجميع. كنشكر الناس اللي كيحبونا وكيحبوا هاد القناة وما كيبخلوش علينا ب les commentaire ات زوينين ب les likes. اذا كنشكركم بزاف. الناس اللي اول مرة كتشاهد هاد القناة ما فيها باس تهبط تشترك ودير like ودير شي commentaire، اعطينا الراي ديالك في ال commentaire، الراي ديالكم كيهمنا بزاف. اذا نذكركم قلنا هاد الشقة كاينه في الدار البيضاء اناسي قرب محطة ديال الترامواي النسيم. بالنسبة لل métrage ديالها فهو 51 متر، الطابق الثالث. بالنسبة للثمن فهو 33 مليون قابله للتفاوض. هادو هما المعلومات اللي كنتوفروا عليهم حاليا، ومرحبا بالجميع ونخليوكم تستمتعوا ب la vidéo.